دونك بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله وكور جديد من البارتي ديال الالكترونيك. ودابا غادي نشوفو لي سينيو الكتريك. لا ديفينيسيون مين كنقولو ان سينيال اي لا فارياسيون دون غروندور الكتريك، يا اما الفارياسيون ديال لا طونسيون U ولا ديال لو كورون I اون فونكسيون دو طون، زعما التغير ديالو عبر الزمان مع الوقت. كاين جوج ديال لي سينيو اللي نقدروا نعرفو. كاين لي سينيو انالوجيك هما كوم سا كيكونوا كونتينيو طالعين نازلين، وهذه ربما ما مرسوماش مزيان باسكو رسمناها بيدينا، ولكن كتكون قدهم قادين في لو طون في كلشي. وكاين لي سينيو لوجيك اللي كيكونوا دو سيت فاسون، داكوغ. دونك هادو بجوج بيهم، هادي ديال لو طونسيون حتى هادي ديال الطونسيون. وممكن يكون عندنا لي سينيو لوجيك نيميريك اللي كيكونوا بالزيرو والان. دونك هادو هما لي سينيو، سوا لي سينيو انالوجيك سوا لي سينيو لوجيك. ديفيرون تيب دو سينيو، كاين يا اما واحد سينيال كونتينيو بحال هذا كيبقى ستابل ما كيتبدلش 3 فولت في لو طون كامل، اولا واحد لو سينيال التيرناتيف بيريوديك. من كنقول التيرناتيف بيريوديك سيتادير كيطلع وينزل يطلع وينزل ودائما كيكونوا قادين، داكوغ. هادي شيماتيزينا كوم سا. الوغ عندنا هنايا جوج ديال لي زانفورماسيون اللي خصني نعرف. كاين اون ديفيني لو بيريود تي دو سينيال يو تي، هو لو طون من هنا حتى لهنا، من كيبدا من هنا من الزيرو حتى كيدوز المره الاولى ويرجع، هذا هو لو تي، داكوغ، كيتسمى البيريود. وعندنا كذلك الفريكونس اللي بالهرتز، لو تي بسكوند، و اف بالهرتز كيساوي واحد على التي، شحال ما لقينا كنديرو واحد على التي. كاين كذلك يو ماكس هي لا فالور الكبيره اللي كياخد، كاين يو مين هي اصغر فالور كياخد في داك الاخر، والاو كريت ا كريت اللي هي الاو كا سي ا سي اللي هي الاو ماكس ناقص الاو مين. دونك فوالا. وعندنا دابا لو كورون، تما كنا كنهضروا على السينيال، دابا لو كورون. لو كورون عندنا سيدي لو كورون الكتريك، لو سونس ديالو كيف ما شرحنا في لو كور الاول، من البول بوزيتيف لعند البول نيجاتيف، ديفيني في هذا لو سيركوي هذا. لانتونسيتي، دونك l'intensité du courant هي la quantité d'électricité، الكمية ديال الكهرباء. ومين كنقولوا l'électricité en fait la définition scientifique c'est le fait de déplacement des électrons، يعني التنقل ديال les électrons. donc مين كنقول la quantité d'électricité tout simplement c'est le nombre d'électrons، واللي كتعبر اللي كتعبر بلومبير، والوحدة ديالها لومبير، وكتعبر بلومبير متر. Alors, ودائما الا بغيتي تعبر لو كورون، لانتونسيتي دو كورون كتركبو اون سيري. دونك دابا غادي نشوفو لا طونسيون و ديفيرونس دو بوتونسييل دي تي بي. طونسيون او لا ديفيرونس دو بوتونسييل دي تي بي، tout simplement si deux points de circuit électrique n'ont pas la même charge. donc كنهضروا على لا شارج الاخرى، لا كونتيتي d'électricité، هذه لا شارج d'électricité. donc I la quantité d'électricité و U la charge d'électricité. كنعبروا لا ديفيرونس ما بيناتهم، ودائما خصنا نركبوه اون ديريفاسيون باش يمكننا نعبروا لو طونسيون U. هنا عندنا جوج ديال لي مونتاج كيف ما شفنا في لي كور. كاين المونتاج اون سيري ومونتاج اون ديريفاسيون. هذا اون سيري، من كتكون مركب اون سيري كونسيرنون الطونسيون U دائما كيكون هو لا سوم ديالهم U1 بلس U2 بلس U3. ولاحظوا باللي هنايا اون سيري عندنا اي والاو مختلفين، داكوغ. الاو غادي هكا والاي هكا في لي ريسيبتور. باغ كونطخ في الجينيراتور كيكونوا عندنا لو ميم سونس. باغ كونطخ الا هضرنا اون ديريفاسيون، هذا المونتاج اون ديريفاسيون، الاو كتكون نفسها والاي كتكون لا سوم. دونك نولي نعاودو اون سيري، الاو كتكون لا سوم U1 بلس U2 بلس U3 بحال اللي كتقسم عليهم، و l'intensité كتكون لا ميم. باغ كونطخ اون ديريفاسيون، تركيب على التوازي، الاو كتكون لا ميم والاي كتكون لا سوم ديالهم بحال اللي كتفرق عليهم الاي. الوغ دي كونفونسيون بالنسبه للجينيراتور كيكون عندنا لو ميم سونس طونسيون مع لانتونسيتي. باغ كونطخ في الريسيبتور كيكون عندهم ان سونس اوبوزي. وعندنا خلاص اللوا د اوم معروف في لي ريزيستانس، او كتساوي ار فوا اي، لا ريزيستانس فوا اي. وعندنا البويسانس، هذه هي شفناها، هي او فوا اي. الى عوضنا او بالار فوا اي غتعطينا ار فوا اي او كاري، ولا او او كاري سور ار، بحال بحال.
عندنا لي لوا دو كيرشوف. اول لوا اللي هو اللوا دي نو. الا كانت عندنا هنا واحد العقده الكترونيك، واحد لو نو الكترونيك يعني كيتلاقاو السلوكه، هاد الاي خارجه وهاد الاي خارجه وهاد الاي داخله وهاد الاي داخله، الا جمعتي هادوك اللي داخلين كيساويو هادوك اللي خارجين. اي 1 بلس اي 3 est égal اي 4 بلس اي 2. عندنا لوا د ماي. اللوا دي ماي هو انه الا كان عندك واحد السيركوي وعندك فيه دي ريزيستانس، الا جمعتي هادوك لي طونسيون كاملين غادي يكون ايكال زيرو، كيتسمى لوا دو ماي. وعندنا سيدي الجروبمون دي ريزيستانس. لي ريزيستانس لا بغيت نجمعهم كاين دو فاسون، يا اما نجمعهم اون سيري كيعطيوني الريزيستانس ايكيفالونت هي R1 بلس R2 بلس R اكسيتيرا، ولا درنا لهم المونتاج اون ديريفاسيون كيكون عندنا واحد على R ايكيفالون كتساوي لنا واحد على R1 زائد واحد على R2 زائد واحد على R اكسيتيرا. دونك الا جينا نوحدوا المقامات هنا ونحسبوا تو سامبلومون هي R ايكيفالون الا كانوا عندي غير جوج هي R1 فوا R2 على R1 بلس R2، ولا كانوا عندي بزاف سي R لا سوم ديالهم سور N. داكوغ. وهنايا ديفيزور دو كورون قلنا لا كان اون باراليل I2 لا بغيت نحسب I2 غتكون هي R1 على R1 بلس R2 فوا I. وهنايا ديفيزيون دو طونسيون من كيكون عندنا اون سيري V2 يعني الطونسيون اللي كاين في V2 هو R2 على R1 بلس R2 فوا ال E اللي هي ال V ديال الجينيراتور. ونتلاقاو ان شاء الله بحول الله وقوته في كور جديد ان شاء الله.